مرتاحات ما تحتاجيش تخمام، التاج توالمك بالتمام، كل ما تحتاجيها حاضرة، تسهل لك الخدمة في كل مرة. مولات التاج عمرها ما تحتاج. ندير لها النعناع ah bon والمعدنوس والبيض مغلي ولا مقلي؟ الو ماما. صح خالتي. ايه ما تقلقيش، خلص لها كريدي. ايه دوك نسلكها. oui ماما واش قلتي لي؟ هذاك كزبر. للاستفادة من خدمة سلكني plan net لموبيليس، شكل étoile 665 dièse وسلك حبابك. موبيليس، معا نصنع المستقبل. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية موبيليس. موبيليس، معا نصنع المستقبل. بسم الله بسم الله. شكون يجيني هاد الوقت؟ البنات، رزيقة ولا اختك نوال؟ نوال شكون يجينا هاد الوقت؟ علاش؟ شكون؟ شكون؟ خالتي صالحة، أنا بوعلا ولد عمي سعيد تاع ريتشوت جاركم. حمزة خالتي صالحة. شبيه حمزة واش صرالو؟ كريساوه وراه غارق في دمو في الحومة. شاء الله ما يكون غير الخير. ان شاء الله يا بنتي دعيلو. يا ما جاونا حالات صعاب وخرجوا لاباس عليهم، ما تقلقيش روحك. ان شاء الله يا بنتي ان شاء الله. قولي لي واسمك انت؟ واسمي ساره مدام. بسم الله عليك، الله يبارك. قولي لي العزيزة، ولا ما توقفيش معاه باش غير يحل عيني يشوف وحده شابه كيما انتيا. شحال تمنيت له بنت الفاميليا وما زوجتوش. ان شاء الله يا مدام ما تقلقيش روحك ان شاء الله. نقدر نعنقك؟ شوف شوف شكون رضا. رضا شكون هذا؟ على باليش. هل بلا عقل بلا عقل. خلاص تهنيت، بردتوك يا واحد القتال. السيدة في الكوما بين الموت والحياة. شكون هذا اللي في الكوما؟ شحال مرة راك تهضري؟ واش راك تحوس من عندي؟ تربتني انا، تربت ولادي، الحاجة اللي نجي نديرها تخرج لي كل علقه تابعه مورايا. حتى السيد مسكين اللي عاوني وقف معايا في الشدة رحت وصلته للسبيطار. ما تحشمش، حرام عليك. واش راكي تهضري؟ شكون السيد هذا اللي دخلت السبيطار؟ ماني فاهم والو، واش بيك؟ وتشغلاس وتشملاس وتشيقابل به الناس، ديرها وكتخبى كي التاتا. واش كاين الحورية؟ شكون هذا الحومه اللي بين الحياة والموت؟ قول خوك رجال اللي خوك بعتهم باش يقتلوا حمزة، صح ولا ماشي صح؟ حمزة واش بيه؟ واش صرالو؟ راهو في الكوما بين الموت والحياة. او تحية يدك ما تمسنيش. واش تحوس من عندنا؟ واش تحوس من عندنا؟ هبلتني مرتني. خلاص calmez روحك حورية، calmez روحك. روحي دوك نعطي دوك نلحقك انا. نقول لك حاجة، انا اللي ن déposer بيك plainte. فهمت يا علام الصيد؟ انا اللي نوري لهم كاع الخبايا تاعك واش درت كاملة راك تخلصها. نرشيك في الحبس ان شاء الله. ان شاء الله ما عندك حتى دره تاع بنادم. صحيتي. بابا واش بها هادي خو هبلت؟ يا بكري مهبوله. شوف حمزة واش صرا له خو. نهبط الحومه ونولي نشوف واش كاين. activé activé. جيب معاك ماسه خويا. رزيقة ما تخافيش، الطبيب يقول واش يقول. اي في ضربي. قالك رجليه ما يمشوش، imagine ما ينوضش كاع من هذاك الفراش. عباك شحال نحب عمي انا، كيفاش ندير؟ واش ندير في روحي انا من بعد؟ ما فهمتش. رزيقة حمزة راجل وقادر عليها ويولي ان شاء الله، ما تقلقيش روحك. بالك عمتي تسحقني لداخل. روح رزيقة، حق حمزة أنا نجيب وأني ديما معك. بكري انت معايا رؤوف، على بالك même كي كنت في الحبس وكنت معايا. في ظهر مخباه حمزة هذا ما عندوش même pas bureau هذاك، ياك هو هكذاك يضل لاصق لهنا. عليك على ال notaire اللي خدموها عنده، ت vérifier عنده les copies تاع les procurations. يسبق الخير بلال يسلك لها ان شاء الله ما يصرى له والو. يا الصادق واش من الخير، حمزة راهو بين الحياة والموت ولا عاش من الغدوه وملح. وانتو لي كاربي شافح، mais انا la procuration تلزم لي. قلبت عليها كاع les archives ما كاش الريحة تاعها، بصح تقدر تقصي رزيقه هي اللي مداريه دار ال classement تاع les documents في ال bureau. Justement. انت اللي راح ت remplacer رزيقه لهنا، هي راهي لاتية مع عمها. لازم نروحو بلال، عندنا rendez-vous في البنكه ما لازمش نراطيوه. فكرت على بالك. En tout cas, merci pour votre confiance, monsieur Bilal. وعبالي en occupant le poste تاع رزيقة راح نتعلم plein de choses. Avec plaisir. وخلينا مسيو هادي، je préfère بلال هكذا. ادعوا له يا جماعة او بين يدي الله. غير الخير ان شاء الله. ما يكون غير الخير ان شاء الله، ما يكون غير الخير ان شاء الله. يا ربي سمحوا لي ما كليتو ما شربتو. تعاوديها يا حال السبيطار ما تعاوديهاش. عتيقه نجيك ان شاء الله في الخير. سمحوا لي ما نفلمكم في القعدة الشابة، ما نفلمكم كل يوم يخرج ان شاء الله. ان شاء الله كل يوم يخرج ونديروا له حفلة شابه. سلمي لي على يمك بنتي، ما تنساش بالك. عتيقه كتر خير، ومن بعد نهضر على عروستك. مانيش ان شاء الله. معليش مازال ايامات. يسلمك. الخير خويا، الخير. هادي انتيا روحي وجدي روحك. وين كنتي؟ حوست عليك في السبيطار طاطي ياو. جوزي جوزي راك ترعشي، واش كاين حورية؟ روحي تلبسي باش تجي معايا. وين؟ هذا اللي يقول لك يقتل القتيل ويمشي في جنازته. واش صرا؟ احكي لي ما فهمت والو. دوكا خلاص عندي la preuve، لازم تجي معايا عند la police باش تشهدي معايا ضد علام. يا لا علام ليك لا راسها يا مخلوقه، راكي من نيتك جيتيني في هاد الحالة لا يا بخويا باش تقولي نروح نشكي بعلم. انا ما نشكي نروح لل commissariat حال السبيطار. ما تامنيش خوك البارح في الليل قبل ما ياغريسيوه بعث لي message وقال لي غدوه نتلاقاو في البيرو وعندي ما نحكي لك على علام. وشوفي واش دار علام. اقرايه مع الاخر. على سعدي كي جبتي لي هاد الحية نعرف نقرا انايا. اسمعي انا ما نشتكي بعلام، ما ندخل روحي اخطوني حمال ديكم راني لاتيا بخويا الناس هي داخله خارجه عليا. خليني نروح نشوف انا حال السبيطار. واش نزيد؟ ما نروحش commissariat. لا لا اختي دبري راسك معاه انت، خلاص هبلتي على علام. واش صالحه خفتي علام يحبس لك الخبزة؟ اسمعي خوك راهو بين الموت والحياة، ما تعلمي غدوه واش يصرالو، وانا عندي la preuve دركا. تجي معايا عند la police. الا راكي تفولي على خويا فالك في جلالك اللي تتمنايه في الربيب يجيك في الحبيب. شوفي حملتك بصح كي وصلتي لخويا والموت لا لا حنونه ما شكيتش على جال علام راكي حتهبلي. هيا خليني ندي حكايتك معاك ونوضي نحل السبيطار. نوضي طيعتي لي الدقري بركات عليا. هيا يعطيك الصحة صالحه، نروح وحدي. واش راوف؟ واش عليك؟ ما ديرونجيتكش كي عيطت لك؟ لا لا قلت بالك ما وليش تحب تدور في الحومه، طلعت ال niveau. اسمع حكاية حمزة ماكش داخل فيها، ماكش ما كاين قول لي نقدر نعاونك. خسارة عليك، تعرف خوك يقدر من قريب. على بالي ما ديرهاش. انا محيرتني يما تحلف وتسخط بلي عندها preuve contre خوك علا. باك بلي زدمتنا دوكا للدار، بهدلتنا انا وخويا لداخل. واش جابها عندكم؟ سقسيها هي، حبيناش نهضروا معاها، درنا لك الوجه خويا. صافي شنو غير فاهمها بلي ما زيدش تصدم لتما كاع. خليها عليا راه انا اللي قليها صح. هاي صح. هاي خلاص القهوة. كاش ما تخلص لي قهوة قالوا لي درتهم. راك مليح فيها. سلامة. الله يسلمك. قل لي جويدة هذيك مضمنها؟ تكسرش راسك، جويدة راهي في الجيب. حتى لوين قادرة تمشي معنا؟ Pour le moment نسحقها، من بعد ليكيديها. نعرفها مليح، تمشي على كرشها كي الحمش، تموت على الدورو. الحاجة اللي محيرتني قسمت لي مخي على زوج، نص مخ يقول علام ونص يقول لا لا. بصح راني sûr باللي الفردة علام هو اللي داه، هو الخبيث الكبير. شبيك انت حقد عليه علام علام؟ Pourtant Pourtant سمعنا عليه غير الخير. علاه تعاملت معاه déjà؟ كنت نتريتي مع رشيد bras droit تاعو. ما لا كريت فيها مع ميلانو قول صح. كي ميلانو كي طورينو كي نابولي كيف كيف. انا كي نجوع ناكل علاوه. كتيبة كتيبة يعرف غير كتيبة. كي تلحق المصالح بابا ما نعرفوش. كيش ما تسمع الفردة قل لي الحاجة اللي تخصك راني أنا. واش خو؟ واش خويا؟ او حبيبنا. Ça va؟ لاباس الحمد لله. جماعة اللي تخدم في الحومة ماكش اللي يعرفوهم. اول جماعة هذوك ما يدوروش وين قريسة وحمزة. Surtout من نهار زدموا الدولة لدار شاماني. واحد ما ولا يدور لتما. شاماني ولد قادة. وليد وليدو رابع في عمره 20 سنة وحايب يبان. يا فكرتني في قادة. هو يخلط. يعرف صحاب الكاشيات capable يلحقنا عليها. واه درنا اخو؟ شوفوا معاه بالك يعطينا راس الخيط تاع المرخص هادو. شوف. اصبر وليدو. جاب لي ربي شاف كي هشام نهار خدعونا في حمزة كنت في الحومه تما. لا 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 ما كنتش تماك، كنت في دار خالتي في رويبه. واه اما نشبهك برك. مليحة خالتك؟ الحمد لله. هي رزيقة رزيق هاكي هنا. شوفي هذا وين جيت من ال shopping جبت لك واحد الحوايج يهبلوا. يعطيك الصحة. وليتي تجي تشوفي عمك غير 2 دقايق وتسكيفي كي البرامية. ماني طبيبه ما راني فرمليه، هو راهو في الكوما واش حبيتيني ندير له؟ Normalement كي دايرة عمك حمزة كيما باباك الله يرحمه، هذا واش يستاهل؟ حق كاع واش دار فينا خير ملي كنا صغار. يا خيتي كنتي تم الصباح حتى العشية فيها بركة. انا يا اختي عندي شغالات نكتيفي على المستقبل ديالي. عمي حمزة عاش حياته ça va. انت لازم ندير لك هكذا، ما لقيتيش شكون يزيرك ياك. نحي يدي غبتي ما تقوليش واش ندير. يا اختي وشو صاري؟ دايما مشرشمه شعري ما نشفتوش. عمكم راهو في السبيطار، حشموا على روحكم شوية، الجيران يضحكوا علينا. واش صرا؟ قولي لها قولي لها ولا انا نقول لها. سقسيها العداريه انت، سقسيها ولا نقول لك انا خير. علا عطى لها طوموبيل ويطل الدور بها مع بلال. ما تحشمش، ما حبش تربى، ما يحسب والو. ايه ما نحشمش، عطالي طوموبيل موتي موتي بالقنطه. شوفي عمتي من اليوم يزيد يدخل روحو فيا حتى واحد، ندير واش نحب. وكاش ما يصرى لعمي حمزة يسموني خلاص في هاد الدار، راكم تفهموا؟ على وجهك يا المكحوسه، هاكي تفولي لعمك. وهادو والله ما تشوفيهم. طريق السد اللي تدي ما ترد. خليها كل واحد يكسر رجليه على قد لحافه. خليها الطفلة خلاص هبلت واقيله، ولا صابت حومه خير من اللي راهي فيها. غير تروح نسات باللي راهي في باب الواد. هبلتوني يا بنتي، انا نروح نرقد خلاص عييت منكم. ربي يهديها الطفلة، فلتت فلتت. هيا هكذا تهلا خويا، سلامه. واش خاوتنا؟ واش خويا؟ Ça va لاباس؟ انتك؟ ملاح؟ الحمد لله. احكي لي واش كاين قاده؟ جا زوج ماشي ثلاثة كيما قال لك الاخر. واه. واحد فيهم فرطاس. ما شفيش على وجههم. فرطاس شوية، شفيت عليه. ماشي ولاد حومه. لا لا ماشي ولاد حومه. Mais كان رافد معاه barre تاع حديد فرطاس هذا. يحطوا فيها les disques تاع صاله. سوا سوا هي بالذات. Ça va تدور شوية. هاي ماشي راك تشوف راك تعرف. اتهلا. صباح بخير خاوتي. الله. يا خو ماشي الصاله اللي كان يهضرني فيها حمزة. حمزة ملي بدا يخدم مع حورية مازالش دخل الصاله كاع. انت ما تعرف حتى واحد تما. نعرف عيبه بصح راه نقدر نلحق لها خو، ما تكسرش راسك. ما نضرب طلع عندهم غدوه يجيبوا لنا راس الخيط. ماشي مشكل. تعشيت؟ خلص من الحوت ما نقولوش لا لا يا. ما تصرفش تا كاع خو. صباح الخير. خير. كوارطة موجدين تاع الفيلا اللي كتبتها على بنتي. انت انا على الاربعة تعيط لك l'avocate باش تجي تسيني على الطلاق. يو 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 نولول. واش عطاتك l'autorisation حنونتك ولا نقدر نقول مرتك جديدة؟ علاش هاد الهضرة الزايدة يا اخي؟ قبلتي بالشروط ولا لا؟ لا ولا راكي زعفانه كي كتبت الفيلا على بنتي؟ يا اخي بنتي وبنتك وتحبيها كيما نحبها انايا. ضحكتني، كي كتبتها على بنتك ولا عليا كيف كيف، حاج موسى موسى الحاج. ايوا ما كتبتها لي ليا غدوه ترجع لبنتك، واش الهضرة هذه؟ مازالك تهضر بلا ما تخمم. نروح نشوف بنتي. الله يسهل. اسمع، دير حسابك ما تزيدش دور انا. ها الهضرة هذه ماشي انت تقولها لي، تقولها لي بنتي. الحمد لله يا ربي، ربي ما فيك غير الخير. وين كنت؟ Ça va؟ Ça va لاباس. انت ياك مليحة؟ Ça va très bien. الحمد لله. شوفي بنتي، اني تفاهمت مع ماماك على الطلاق. انا مع الاول ما كنتش حاب نطلق، كنت نستنى فيك حتى تكبري. شوف با، طلاق يقعد طلاق. دوكا après c'est la même chose. ولا مرتك سيفت عليك باش تنحيني carrément من طريق cette fois-ci. بنتي، واحد ما يقدر يدخل روحه ما بيني وبينك. انا كتبت لك هاد الدار كاع على اسمك. الرزق هذا تاع بابا الله يرحمه، لازم تديه بنت لاماري. وشن ما لازمش تفرطي في هاد الفيلا. بصح ماما ياك با كي جات واحد طلقو شرطت عليك الدار وقالت لك بلي شغل عندها les atouts باش. بنتي انا نلعب بالبوكر، واللي يلعب بالبوكر لازم يكون يعرف حاجة واحدة، الهف. وانا كنت ندير هكذاك حتى تكبري انتيا على جهلك. Merci, pas je sais pas quoi dire. بصح كاين حاجة، العوايد يبقاو عوايد. ماشي غدوة نعيط لك تقول لي ما نقدرش مرتي تويتو. نخرجو نتلاقاو، le plus important نلعبو بوكر. انت يا بنتي وتقعدي بنتي والعزيزة ديالي. OK. عمباك بلي وليت fort في البوكر. راني رابحة 3 tournois في واحد ال jeu. هاوليك صح هاوليك. بصح ما نلعبوش في la vraie vie، انا عندي الكلمة كيما بابا. هيا مشات. كيفاش صالحه؟ ها مليح اليوم خرجوا من الكوما. واش كاين؟ جيتي انا هنا اختي. وشنو؟ حمزة المغمور ماهوش مليح يا اللي حلو قلبه. بوحنين ما يشوفش خويا كيفاش راهو. شده وتزول اختي، شده وتزول. لا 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 ما قدروش. شوفي كيما حركوه، كيما مخدوه، كيما قلبوه، ما حبش هضره، ما غلقوا عليه، قال لك خرجوا واحد ما يشوفوه. حمزة العزيز رايح يضيع من يدينا يا حورية. دايل عمك مليح. دايلو ماهوش مليح، ماهوش مليح حمزة. الخدمة كاع اللي عندنا مخليها وراك داير لي شوفير عند هذيك الهميه. ما عنديش رجال اللي وكان قبلتي بها مانيش شوفير عندها. يعطيني الصبر الله يهديك. خالتي حورية ما باركتيليش على الطوموبيل. يكتر خير بلال او يسوق بيا ما بد نجيب permis. الله يهنيك، الله يسعد سعيد بسعيده. اختي صالحه نوضي، اختي نوضي نوضي نوصلك للدار، ما عندك ما ديري لهنا ولا عشية ان شاء الله نعاود نرجع. روحي روحي يا بنتي، روحي. هيا روحي هيا. خالتي حورية انا ثاني تحطيني في البيرو تاعي. جوزي اختي. رزيقه ما كله، انا خليت في بلاصتك معنا. عندك الحق، منال خدمتها غير تشوف لي في المرايا. روحي روحي رزيقه. ما انا شاطرة مليح. عمي نجي نشوفو في الليل ياك ان شاء الله. جيبيني في الليل. نجيبك. على سلامتك. الله يسلمك. تشربي قهوة؟ تسمى انت كون ما نجيكش للدار ما نحكمكش. صباح ربي. علم مارو ما راكيش بلي تبدلت معايا. Sérieusement مارو ما راكيش بلي تبدلت عليا. واش جاي تحاسبي فيا دوكا ولا شنو؟ وشنو؟ نحاسبك. اها مليحة. من وقتها؟ من وقت وليت تطبق عليا واحدة اخرى و c'est pas la peine تكذب. شكون هذه ان شاء الله؟ حورية. En plus monsieur كاع واش دارت لك نساه، مازال يحوس عليها. حبسي لي الهضرة الله يرحم والديك، بدلي ال sujet. الحالة اللي راني فيها مانيش حامل، نقدر ندير n'importe quoi. خطيني. واش درتي فيها معنا والو بلال؟ رحتو؟ بلال ونوال جازو عندي البارح و apparemment راحو يشوفوا مولات les locaux. و imagine شكون مولات les locaux؟ شكون؟ جويده. جويده oui هي من الاخر وليدي المفيد. وشنو؟ يا ربي علاه يا يحيى، علاه دير افايس من راسك، علاه ما تشاور هذاك السيد عليه العسه، عليه العسه يا بنادم، هكذا طيت لهم راس الخيط وصلتهم للعش. علاه يا خو، علاه تفلسف، علاه يا يحيى، علاه. واش دار يحيى؟ على خير. دخلنا في الحيط. واش دار؟ انا نروح، تحبي ريحي ريحي، تحبي روحي روحي. اسمك حاب تفهمني بلي علام ماهوش يدخل ذهب بردلاله ياك؟ الا احتكي لك راسي مازال يخدم toujours. بصح الا قصدك les lingots جبد عليهم من ذاك العام، نهار دخل الحبس ما ولاش يخلط فيهم كاع. وكان نجيب لك سلعه تقدر تبيعها، ما تكسرش راسك، الفايدة نتقاسموها انا وياك. انا خاطيني خو من الاخر، شوف مع علام ال domaine ديالي. راك تكون في روحك، على بالي بلي عندك réseau صحيح، تجيب les clients ولا لا؟ لا كونك قدها وري لي حنتي يديك، غدوه نستفهم لك بستاف. هاي صح، ومع نعيط لك. البيجاما اللي راني لابستها جبتها من عند زينة دريسينغ. الا نتوما تاني راكم حابين كيما هي، ما عليكم غير تدخلوا la page تاعها، ديروا abonner bien sûr، وطاقيو deux copines باش تربحوا في ال concours. هاكي تسجلي. C'est bon كملت. طوموبيلتي وراكي تروحي بها؟ جيت خارجه دوكا ما لقيتهاش. ركزي معايا، جيت نهضر معاك. هاكي تعرفي واحد مور امين. C'est bon j'ai eu ma réponse. رحتي عند تركيا ياك؟ شوفي بيناتنا ماما، لو كان تاخدي رايي une fois، خطيك من الشوافات وديري confiance في بنتك شوية. المراة ماشي شوافه، المراة مرابطه. C'est pas du tout la même chose. Occasion كيما امين عمرك ما كي حتصيبيها، فهمتي؟ وقولي لامين بالك يشري في la promotion تاع علام. شوفي ما مشاكلك مع علام يقعدوا مشاكلك انتيا مع علام، انا ما عندي ما دخلني فيهم، وسيتش من عنده غير الخير. و déjà à chaque fois tu travailles avec lui tu gagnes le triple. علاش انت واش راكي طامعه؟ راني نقول لك خطيني من جرة علام، ما تفسديليش السوق. واش من السوق ما؟ واش من السوق؟ علاش انا انت تما كي تخدمي معاه علام مليح، mais انا كي تلحق ليا non il est mauvais علام. علام ماشي مليح، ماشي مليح علام. واش راكي ديري ايناس؟ ماشي مليح علام، عيان. هي مليح parce que بيناتهم دراهم، mais pour ايناس علام ماشي مليح.